يتميز فصل الخريف بتقلباته المناخية بين جو ممطر أحيانا وصحو أحيانا أخرى، ما يضفي سحرا خاصا على الطبيعة. المشهد نتابعه من إفران في ريبورتاج. تتواطأ الغيمات على أديم السماء لتخفي قسرا خيوط شمس واهنة تتتاءب وتتمطى. في الخريف تتمرد الطبيعة، لا تكاد تهدأ على حال. رعود خاطفة وأمطار مفاجئة، كأن للفصل مزاج عاكر ينفرج تارة ويتجهم أخرى.